دونك بونجور، السلام عليكم. معكم يونس من القناه ديالكم بي واي سكسس. اليوم عاوتاني معكم سوجي جديد بالنسبه للهجره والكندا. نهضروا على واحد البروغرام اللي هو مزيان وزوين للناس اللي عندهم دي ليكسبيريونس في ان دومين تكنولوجيك. بروغرام كاين بالنسبه لا كولومبي بريطانيك وكاين بالنسبه لأونتاريو. دونك البروغرام حنا اليوم اللي غادي نهضروا عليه سبيسيفيكمون هو البروغرام تيك بايلوت ديال لا كولومبي بريطانيك. غادي نشوفوا الشرح ديالو كامل، غادي نشوفوا البروسيسوس ديالو ولي كونديسيون ديالو وشكون هو اللي يقدر يستافد من هذا البروغرام ديال اليوم. دونك بقاو معنا وما تزابيوش. دونك قبل ما نبدا اخوتي، اول حاجه غادي نقول لكم ما تنساوش لايك سبسكرايب، واللي باقي ما تشاركش معنا في القناه يدخل يدير سبسكرايب باش يستافد ديما من الجديد ديالنا ومن الهجره. حنا كنهضروا ديما على الهجره والكندا وعلى البيزنس وعلى كومون فير ان بيزنس اون لين وعلى الديفلوبمون بيرسونيل. دونك سبسكرايب شير اند لايك. دونك اول حاجه غادي نهضروا عليها هي لا ديفينيسيون ديال هذا البروغرام. لا كولومبي بريطانيك عندها ان بيزون كبير بالنسبه للتكنولوجي، عندهم لا دوموند اكثر من لوفر، وهذيك لا دوموند غدا وكتزاد باسكو لا سبيسياليزاسيون ديال لا بروفانس هي لا تكنولوجي. ولا بروفانس هي لا بروفانس لا بلو ريش اللي كاينه في كندا. دونك خصهم بزاف ديال الخدامه يكونوا سكيلد وركر، يعني ترافايور كاليفي في لي دومين تكنولوجيك. دونك لهذا ارتأوا انهم يديروا هذا البرنامج خاص سموه تيك بايلوت، اللي هو برنامج سبيسيال واللي هو سريع وكيجاوبوا فيه بالزربه، لان كيطلب بغاو هاد الناس بزاف بكثره. دونك اوتوماتيكمون داروا ان بروغرام خاص بهم. ثاني حاجه غنهضروا عليها هي لي زافونتاج ديال هذا لو بروغرام. دونك شنو هما لي زافونتاج؟ اول افونتاج غادي نهضروا عليه اللي هو داروا واحد لا كونسيرجري سبيسيال ديديي لهاد الناس اللي بغاو يديروا هذا البروغرام. يعني انت ما كتهضرش مع اون جينيرال الغوفرنمون ديال كندا ولا مع الفيدرال ولا مع لا بروفانس، انت كتهضر داروا لك واحد الكابيني سبيسيال اللي مكلف بك انت. يعني داكشي علاش البروسيس كيكون غابيد. ثاني افونتاج هو لي انفيتاسيون ابدومادير، يعني كل سيمانه كيديروا اون سيليكسيون، يعني كل سيمانه تيهزوا الناس اللي باش يجيو عندهم لا بروفانس اللي عندهم ان دومين في لا تكنولوجي. هاد ثالث حاجه هو انه تريتمون كيكون بريوريتير، يعني تريتمون ديال لو دوسي ديالك كيكون بريوريتير، يعني اولويه كتكون للناس ديال التكنولوجي. بحال دابا الناس اللي غادي ابلايو لا ريزيدونس بيرمانونت لا من برا ولا من الداخل هنا في كندا كياخذوا لا بريوريتي لهذوك الناس اللي عندهم ديك لا تكنولوجي. رابع افونتاج هي لا سونسيبيليزاسيون ديال لا بروفانس ديال بريتيش كولومبيا اللي كتنظم بشكل دائم دي سيسيون دو ريكروتمون اللي كيكونوا اون لين ولا كيكونوا هنا في لا كولومبي بريطانيك. ما عليك الا انك تدخل لجوجل وطابي سيسيون دانفورماسيون بلس لا كولومبي بريطانيك وغادي تشوف لي دات وتقدر تقيد فيهم الا كانوا فيرتويال ولا كنتي هنا في كندا تقدر تمشي تحضر ليهم. غادي تقولوا لي وشكون هما هاد الناس اللي عندهم هاد لي ميتي سبيسيال؟ هاد الناس بالنسبه لا كولومبي بريطانيك كاين 29 ميتي تكنولوجيك، وكاينين دي ميتي اللي بالنسبه لينا حنا ما تابعينش لا تكنولوجي وغادي نشوفوهم حتى هما. وراه غنخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون تحت ديال لو سيت ويب ديالي اللي فيه لارتيكل. ها هو كتشوفوه دابا، فيه لارتيكل اللي كيهضر اون ديتاي وفيه لا ليست ديال دوك لي ميتي وتقدروا تعرفوا ليكسبليكاسيون كامله. دونك دخلوا لو سيت ويب غنخليه في لا ديسكريبسيون هو الاولاني وتشوفوا مع راسكم البروسيس كامل كيفاش كيدوز شكون هما هاد الدومين تكنولوجيك اللي مطلوبين. parmi les domaines technologiques كنلقاو لي ديريكتور داشا، نقدروا نسميوهم لي ريسبونسابل داشا. كنلقاو لي ديريكتور d'entreprise et de télécommunications, les gestionnaires des systèmes informatiques, directrice édition cinéma radio télédiffusion, professionnel de la publicité marketing, ingénieur civil, ingénieur mécanicien, ingénieur électricien, ingénieur chimiste, ingénieur informaticien, يعني الناس ديال l'informatique تاع مو développement, analyste et consultant en informatique, ingénieur et conceptrice en logiciel. يعني المهن كثيره. انا غنخلي لكم لا ليست في لو سيت ويب غادي تدخلوا وتقدروا كاع تيليشارجيوها وتشوفوا لكن لو بوست ديالكم تما. لو بوين التالي هو لي كونديسيون. شنو هما لي كونديسيون اللي مطلوبين باش انك تكون مقبول في هذا البروغرام تيك بايلوت؟ لي كونديسيون ساهلين. اول كونديسيون هو انك خص تكون عندك جوب اوفر.
بالنسبه للكولومبي بريطانيك، بالنسبه لونتاريو غنهضروا عليها في لا بروشين فوا. لونتاريو عندهم لا ليست صغيره اللي فيها غير 6 باغ كونط 6 ديال لي ميتي. باغ كونطخ لا كولومبي بريطانيك فيها 29 ميتي. بالنسبه لونتاريو ما طالبينش الجوب اوفر، ما طالبينش لك عقد عمل. مي بالنسبه لا كولومبي بريطانيك اول كونديسيون هي العقد العمل، يعني تقدر تقلب على عقد عمل. وكيف ما قلت قبل انكم تقدروا تحضروا دوك لي سيسيون دانفورماسيون وتقدروا انكم تقلبوا على عقد عمل من تما. دونك اول كونديسيون خوتي هي ان لو ميتي ديالك يكون بارمي دوك لي 29 ميتي اللي كاين. ميتي ديك لوفر اللي انت باغي خص تكون انت كاين في ديك 29 واحد. يعني الا كانت عندك ليكسبيريونس في البلاد ديجا ديالك في وحده من دوك لي ميتي اللي شفنا في لو سيت ويب اللي غتلقى في لو سيت ويب، دونك تقدر تابلاي بوغ هاد لو بروغرام. دونك اول كونديسيون انك تلقى عقد عمل، ياك تلقى عقد عمل من هاد لي ميتي اللي كاينين في لا ليست اللي كتلقاوها في لو سيت ويب ديالي. ثاني حاجه ان هاد العمل خصو يكون تابع لهاد لي ميتي تكنولوجيك اللي كاينين في هاد لا ليست اللي كاينه في لو سيت ويب اللي وريتها لكم. ثاني كونديسيون هو ان هاد عقد العمل تكون المده ديالو 365 يوم، يعني عام، يعني تكون فيه على الاقل سنه كامله. هذاك المشغل خصو يدير فيه سنه على الاقل. ثالث كونديسيون هو انك نهار غادي تابليكي، يعني نهار غادي دير لا دوموند ديال لا ريزيدونس بيرمانونت بهذيك لوفر، يعني شديتي لوفر دومبلوا ودفعتي بها سميتو، خاص تكون باقا لك في ذاك العقد على الاقل 120 يوم. يعني ils sont un petit peu flexibles، يعني دايرين لك لا فليكسيبيليتي. دونك اخيرا لو بروسيسوس كيف ما كتشوفوا قدامكم دابا كيتكون كالتالي. اول حاجه كدير هي لانسكريبسيون. ثاني حاجه كدير هي لانفيتاسيون ابدومادير، يعني ملي قلنا لك لانسكريبسيون انك كتقيد في داك لو بروغرام، يعني ملي كتلقى لوفر كتمشي كتقيد اون لين. ثاني حاجه كتجيك لانفيتاسيون، يعني الناس قبلوك تقيدتي وقبلوك جاتك لانفيتاسيون. هادشي كيكون رابيد باسكو هما دايرين داك الكابيني خاص بك باش يتكلف بك غير انت. دونك لانفيتاسيون ابدومادير، يعني كدوز سيمانه طلعتي تانفيتيتي جاتك لانفيتاسيون، كدوز لابليكاسيون. يعني لابليكاسيون كيعطيك 30 يوم انك تابليكي فيها، يعني ديك 30 يوم خاصك تلقى الدوسي ديالك وتصيفطوا ليهم اون لين. رابع حاجه كيديروا ان تريتمون بريوريتير، يعني كيتريتاو لك لو دوسي ديالك. خامس حاجه كيعطوك تابليكي الفيدرال، يعني في الاول كتابليكي غير الكولومبي بريطانيك، من بعد كدوز لابليكاسيون فيدرال. او اخر حاجه انك كتشد لا ريزيدونس بيرمانونت ديالك. لي بيان في، شنو هو البيان في ديال هذا البروغرام؟ البيان في هو انك تقدر اون فوا كتابليكي كدير لانسكريبسيون ديالك وكتابليكي وكتطلع كيعيطوا لك يديروا لك لانفيتاسيون، هو أن عندك الحق انك تطلب ورك بيرميت، يعني بيرميت ترافاي. يعني تقدر تطلب بيرميت ترافاي وكيصوبوا لك داك بيرميت ترافاي ديالك، وكتجي انت باقي ما شديتيش لا ريزيدونس بيرمانونت وكتخدم مع داك السيد اللي ريكروتاك، وكيكون البروسيس ديال لا ريزيدونس بيرمانونت ديالك اون كور. يعني هذه حاجه اللي يعني كنشير ليها بانها جد مزيانه. يعني الانسان ما يحتاجش انه يبقى يتسنى في لا ريزيدونس بيرمانونت بحال لونطري اكسبريس ولا اريما ولا هذا في البلاد. هو انهم كيخرجوا لك البيرمي ترافاي، كتجي والبروسيس خدام ديالك، يعني انت خدام ديجا في كندا والبروسيس ديال لا ريزيدونس بيرمانونت كتبقى حتى كيخرج لك ريزيدونس بيرمانونت ديالك وها انت تهنيتي. دونك نتمنى انني كنت عليكم عاوتاني خفيف في هاد لا فيديو. نتمنى انني كنت طرقت لكلشي لي بوين، واللي ما فهمش شي حاجه انه يخلي ليا كومونتير لتحت ونقدر نجاوبو كيف ما ديما. ثاني حاجه هو انكم تمشيو لو لينك اللي خليت لكم ديال السيت ويب، راه غنخلي لكم اللينك ديريكتومون اللي غيديكم لارتيكل، وقراوه مزيان باش تفهموا. اللي ما فهمش مزيان باش يفهم مزيان ويشوف لا ليست باش يشوف راسو واش كاين العمل ديالو في ديك لا ليست ولا لا. ما نساوش عاوتاني لايك سبسكرايب وشير، راه هادشي باش غادي تدعمونا. نتمنى لكم امسيه سعيده وخليتكم على خير. الى لا بروشين فيديو ان شاء الله.